الممثلة السورية نجمة الأعمال العربية المشتركة هي، عم نحكي اليوم. الخيارات هني كاريس بشار، ديما أندلفت، أم سلافة معمار؟ والله كله. يعني بدك تختار جواب. لك والله كلهم. اليوم مين؟ نجمات كلهم مثل هلا اليوم سلافة معمار، لأنه هلا عم يطلع المسلسل. سلافة معمار. خلص okay.